gay ولا لوبيا ولا مثلي؟ جمعتهم بثلاثه، انا مجموعين فيا بثلاثه: gay، مثلي، لوبيا. ولكن مثلي عندها طعم واحد، لوبيا عندها طعم اخر، و gay عنده طعم اخر. المهم انايا gay مع الجيات، لوبيا مع اللوبيات، ومثلي مثلي مع المثليات. حسيت راسي بانني تطلقت اكثر، حسيت راسي بانني فعلا راه هذا هو العالم ديالي الحقيقي. وفاش كنت ما كنمشي نرجع للدار عاد كنحس بالخنقه، نحس راسي بانني تزيرات على نفسي وكنبغي غير نخرج. ومن تما ديك الساعة ولاو تيقولوا لي، ولاو يعرفوني ديال البلايص ديال الشاط ديال بصح فين غنتلاقى. تما فاش تلاقيت مع الناس ديال البشكليط، ولا لقيت البرتوش ما تقول على حد. لا لا، انا ما عانيتش. انا في الصراحة في الاول ديالي كاع ما كانت، لا والله كانت المعاناة النفسية في التخريج وهذا. هذاك الشيء جانبي العمل وديال المجتمع وداك. هذيك حلقة بوحدها حبيبه ديالي. المهم هادشي ما ندويش عليه، كندوي على الحياة كيفاش كانت عايشه. ما عانيتش بزاف صراحه. حتى من بعد هذا وانا كنعرف هاد خينا اللي دويت عليه، تعرفت على واحد اخر في البرنوصي، فهمتيني؟ du coup حتى هو وليت كنمشي، هذا اللي تعرفت عليه في البرنوصي كنمشي لعندو البرنوصي صافي كنرجع. هذا كنا كنمشيو ندركو في القهوه، كنمشيو نتغداو في شي بلاصه. كنت الا تعطلت 10 صافي كتلقاني دخلت لدارنا، parce que داكشي عندي انايا فيه سميتو. ايه، وتحية لحواتي. كنت بارك كنشاطي.